30 واحد طلاب جامعات كربلاء لا زالت مستمرة بالإضراب والاعتصام لحين تحقيق المطالب. مثل ما تشوفون هاي الأجواء اللي بظهري. هاي يوم 30. ما عرفوا قدرها زهرة الله انقطعت. 30 واحد 2020. يتمدد عندنا الوعي ما يخلص باقي ويتمدد. خلينا عاكل احنا نتوحد على الكاتنة، خلينا.